السلام عليكم. اليوم خوتي جبت لكم طريقة transposition. Transpose امينة transpose عندي هنايا. واش راني ندير في table de mixage؟ Table de mixage عندي contrôle، هي VST واحد. هاون هاوليك control surface. واش غادي ندير؟ ندير هذا، شوف نفرميهم contrôle R، معناتها نديرو هذا، نحتاجو في هذا les chiffres، نحتاجو contrôle surface هنايا. OK نكليك هنا في ال zéro، هاي في ال zéro هنا. هذه كيفاش ندير نخدمها؟ نجي هنايا نحط ندير value ولا copy value وندير link to contrôleur ونختار هاي هنا ندير 0.5، هاي في ال zéro. دروك هنايا كي ندير zéro، ها plus 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 6. نجي ل moins هنايا moins، هاي zéro، ها moins 1 2 3 4 5 6. هادو العفسة دوك غادي نخدمها هنايا في ال Kontakt، غادي نخدمها هنا في ال Kontakt. واش ندير؟ نجي هنايا نكليكي هنايا browser. هنايا كاين هذه، بعض الأحيان ما نلقاوش هذا الصوالح هذا، donc نعطيكم مثال برك. نمحي هادو باش ما تقولوش هادو كي دار جابهم هنايا. حنا كي نديرو son ما نلقاوش هادو les host automation. واش ندير؟ مثلا نجي هنايا ندير في ال tune. علاه نديرو transposition هنا؟ لان بعد كي دير scale هنايا وتبغي تخدم scale تاعك ما يديرلك حتى مشكلة، ال scale يقعد هو هو هنا. ندير plus 1 يقعد كيما راه، ماشي شرط كي ندير مثلا راني ندير 0 0 ومن بعد نبغي ندير plus 1، ندير ثاني plus 1 هنا، plus 1 plus 1، معناتها clavier غير حولت كاع scale. لا OK نخلي scale هنايا. انا واش ندير دوك؟ ندير هاك، نجي هنايا نروح لل tableau générateur Kontakt 5 tune link to contrôleur، نجي هنايا ندير zéro، ندير هنايا 0.5، نزيد نعاود نجي link to contrôleur new plus 1. واش ندير؟ 0.5 plus، نديرو قوس، نفتح قوس، ندير 1/72 ونغلق القوس. ندير ما تنساش برك new link هنايا، هنايا ندير new link، ايوا ندير plus 1 هنايا، نختار تاع l'option تاعي تاع هنايا تاع plus 1 ولا plus 2. هنا راني داير ال numéro chiffre تاع plus 1، هاي هنا. donc شوفو هنا ال pitch تاعنا تتبدل عادي، ها zéro ها plus 1، ها zéro ها plus 1، ها zéro ها plus 1، ها scale. بلا ما نبدل ال scale نرجع لل zéro تاعي. نفس الشيء les plus 6 plus 2. donc نروحو لل moins. Donc نعطيكم مثال هنايا برك ما تتلفلكمش، نزيد لكم مثال واحد اخر. New link plus 2، غادي نخدم لكم من plus 1 plus 2، ومن بعد من هنا ندور لل moins 1 moins 2. نتوما غير تكملوا، ما عليك غير تكمل برك، ما غاديش نطول في la vidéo. ندير 0، toujours ديرها 0,5 plus، نفتح القوس، ندير هنا دوك 2 لاني راح نحتاج ماشي ال 1، 2، ندير slash 72 ونبلع القوس تاعي، ندير OK. ها 0، ها 0، هاي 0 0، راك تشوف فيها ال 1، 2. donc نروحو لل moins، انت حسا غير على الكود اللي تخدم به. donc ندير new ligne moins 1، نديرو 0,5 ناقص 1 slash 72، نغلق القوس، نعاود deuxième moins 2، ligne de contrôle moins 2، 0,5 ناقص 2 slash 72، نغلق القوس. ثاني 3، دير 3، 4، دير 4 هنا. المهم إلا ناقص دير الناقص هنا، ولا زائد دير زائد. المهم هنايا درت 2 دير 2، دير 3 دير 3، غير هادو اللي يقعدو كيما راهم هكا ما يتغيروش، يتغير غير هذا ال chiffre هذا برك اللي يتغير. دير OK. المهم هذه تقول لك ريموف كونترول، كي يكونوا ال chiffre كيف كيف تقول لك ريموف، هذه ما ديرهاش، هذه toujours خليها ك طافي. OK، هذيك تحتاجها en cas تبغي تبدل تغير فيه واحد اخر، تبدل تمحيه، يتمحى الاخر ويقعد هذاك. دروك نسيو clavier تاعنا ونسيو خدمتنا هنايا. نحتاج ال MIDI هنايا، نبلعو ال arrangeur ما نحتاجوش. والله العظيم لا مشكلة. المهم غادي نسيو clavier تاعنا. غادي نديرو 0 0، ها 0 0. نديرو plus 1، هاي تغيرت plus 1. ايوا هذا moins 1، moins 2، c'est bon خاوتي. المهم هذا الحاجة اللي بغيت نوصلها لكم، واحد وصلنا عليها قلت اني شرح عليها. خوتي bon courage، à bientôt، سلام.